احمد، قول لنا ايه خططك الجايه بقى؟ هل في حاجات بتجهز لها؟ وخصوصا ان الحمد لله كورونا يعني ابتدت تروح. في حاجات، في مشاريع جديده سواء في الدراما في السينما؟ والله يعني خلينا نتكلم كلام اكيد. ان شاء الله عندي فيلم اسمه قمر 14 مع استاذ احمد السوقي. اول مره اشتغل معاه ومبسوط جدا ان انا اشتغل معاه، واول مره اشتغل مع استاذ هادي الباجوري ومبسوط جدا ان انا اشتغل معاه. والفيلم عباره عن، هو فيلم غريب شويه، عباره عن 5 حكايات جوه الفيلم. مم. كل حكايه ليها ابطالها تقريبا، مش تقريبا يعني كل حكايه ليها ابطالها. انا بعمل حكايه منهم، انا واسماء ابو اليزيد واستاذنا الكبير استاذ احمد بدير واستاذ محمد جمعه، وكاست مهم كله. وحكايات تانية فيهم، يعني الفيلم تقريبا فيه 21 ممثل مهم. مم. ف... فان شاء الله ابدا فيه الاسبوع الجاي و... عمل مهم. وده الاكيد. وبحضر الفيلم اللي قلت لك عليه في الاول بتاع استاذ محمود حميدة. وبس لحد ما في في حاجه تعليقات تانية اقولها. كتيره. في احمد بيقول لك استاذ محمود حميده تميمه حظ بالنسبه لك يعني. لا، استاذ محمود حميدة استاذ بالنسبه لي، ده بجد، ده مش كلام ظريف، هو مش محتاج كلام الظريف كده كده، بس ده بجد هو بالنسبه لي استاذ. والاساتذه مش كتير وبيفيدني وبيعلمني وبيتكلم معايا وانا بتناقش معاه على فكره، وبناخد وندي، ويعني بنختلف كمان في حاجات، بس ما فيش خلاف على انه استاذ، وما فيش خلاف على انه مهم، وانه مدرسه كبيره، وانه حقيقي بيفيدني بيعلمني يعني حاجات كتير.